رسالة لي من نفسي. واحد النهار شاب سميتو حمزة كان دايز فترة صعيبة في حياته، ضغط المشاكل وحس براسو بوحدو. نهار رجع للدار لقى واحد الورقة محطوطة فوق الطابلة مكتوب فيها: إلا حسيتي براسك ضعيف صبر، راه كلشي غادي يدوز. حمزة تستغرب شكون خلى هاد الرسالة، قراها كاملة وكان فيها كلام اللي دخل قلبه: ما تستسلمش، راه كاين شي حد كيبغيك حتى إلا ما بانش دابا. حس بشي راحة بحال شي حد كيهضر معاه وكيشجعو. ومن داك النهار كلما حس براسو ضعيف كيرجع يقرا الرسالة وكيوقف على رجليه من جديد. دازت الأيام وحياته بدات كتحسن شوية بشوية، حتى جا النهار وهو كيقلب حوايجو القدام لقى نفس الورقة، ولكن هاد المرة بان ليه شي حاجة غريبة. في التحت كان مكتوب تاريخ، نفس النهار ونفس الساعة اللي هو فيها كتب الرسالة وكان باغي يسالي حياته. وقف مصدوم وقرأ الاسم اللي في التوقيع، كان هو حمزة. في ذاك اللحظة فهم الحقيقة باللي حتى هو ضعيف، كان كاين جزء من اللي باغي يعيش، باغي يقاوم وباغي يعاون راسو. العبرة: مرات المنقذ ديالك ماشي شي واحد آخر، راه انت غير خاصك تعطي لراسك فرصة.